كانت عيطات ليا صاحبتي وقالت لي فين كاش كتعاودي، فين شداها، فين غبرتي؟ قلت لها والو، راهي الخدمة انت عارفه الضغط ديال الخدمة وهذا، والله ما كنسالي نحك راسي. قالت لي صافي دوزي عندي اليوم ان شاء الله ال pharmacienne ونخرجوا نتغداو انا وياك ومن بعد نخرجوا شوية. انا قلت لها غير سمحي لي اختي، اليوم والله ما مساليه. قلت لها انا عندي الخدمة بزاف، ومنين غنسالي الخدمة غادي نخرج باش يلا نوجد راسي، حيت باقا تابعاني عندي العرس ديال بنت خالتي خاصني نحضر معاهم. صافي قالت لي والو خاصك تجي عندي، جي عندي، انا راه demandيت على الماكلة، جي تغداي معايا وسيري. انا قلت لها الله يهديك صاحبتي، خلي حتى الغدا وندوز عندك ونجلسوا في خاطرنا. قلت لها اليوم راه عندي عامر، عندي العرس وما مساليش، وعندي بزاف د الحوايج نقضيها، خلي حتى الغدا ان شاء الله ونجي لعندك. صافي قالت لي والو non، تجي عندي اليوم، تجي عندي اليوم ضروري خاصك تجي عندي، وبغيت نهضر معاك في شي حاجة مهمة.